موصول للمنظمين. شكر موصول للمنظمين وللحضور. الحقيقة أنا سأتناول باختصار المشكلة العراقية سواء منذ العام 2003 أو ما قبل 2003 من منظار علمي معرفي وليس سياسي، لأننا في المنتدى كمؤسسة لا نتعاطى السياسة بالمفهوم السائد في العالم العربي اللي يختلف كما يقول المفكر العربي محمد علي الجابري أن السياسة في العالم العربي سواء نظري أو تطبيق تعتمد على المخيال الاجتماعي، أي القصة أو الحدوتة، وليس تعتمد على المعرفة والمعلومة والأرقام التي هي جوهر ولب السياسة عندما يصبح المفهوم إدارة الشأن العام للناس. عندما نتكلم عن إدارة الشأن العام للناس، عندما أريد أن أقيم نظام بنظام في مسألة معينة، مثلا كمية أو عدد الذين ينخرطون في التعليم الإلزامي منذ الطفولة في المدارس وكيفية إمكانية توفير مقاعد للدراسة لهذا العدد من الشعب، هذا لا يعني أن النظام سين هو أفضل من نظام صاد من الناحية السياسية بالمخيال الاجتماعي، لكنه بالأكيد أفضل في موضوع التعليم لأنه يوفر هذه المقاعد للتلاميذ. ونفس الشيء ينطبق على مياه الشرب الصالح للشرب، مياه صالح للشرب، ونفس الشيء منظومة الخدمات، الصحة، الإسكان، التعمير، الطرق، المواصلات، الدستور، وحتى ملاعب الرياضة ووسائل الترفيه الاجتماعي والمسارح والسينما. المشكلة في العراق جربت كل الحلول. جرب الحل الأمني على مدى عقود، جرب الحل العسكري، وجرب بعد العام 2003 الحل السياسي. وكل هذه الحلول لم تحقق للمواطن الحد الأدنى من العيش بكرامة على مستوى الخدمات أو على مستوى إشباع حاجاته الإنسانية ورغباته المشروعة. في مقولة مهمة جدا أن الأمم في حالات الشبع والترف تترهل فكريا ويصيبها ما يدعى بالخمول، وفي حالات الجوع والفقر الأمم تنتصف فكريا وتبحث عن حلول حقيقية لأزمات. ما يهم العراقيين أن حالة الجوع والفقر الذين يعانون منها يرافقها الترهل الفكري على مستوى السياسيين، لأنهم لا يبدأون حلولا بل يزيدون من أزمات المواطن. جزئية مهمة في حضارات ونشوء الأمم وتقدمها ونهضتها أخلاقيات العمل. اليابان خرجت من مشكلة كبيرة بعد الحرب العالمية الثانية، ألمانيا، لكن ماذا يقدم السياسي بأخلاقية العمل ومهنته الكلام؟ هو فقط يتكلم مع الأستاذ الجامعي الذي يرى مهنته الكلام. كم يتقاضى في الساعة السياسي عندما يتكلم في البرلمان لساعة واحدة مقابل ما يتقاضاه أستاذ الجامعة الذي ينشئ جيلا جديدا من المهندسين والأطباء في الساعة في المحاضرة؟ هذه مشكلة عويصة لن تجدها إلا في العراق. طبعا يعني كل الشعوب، كل العراقيون يريدون عملية سياسية، ولكن أي عملية سياسية؟ من أي نوع؟ بأي طريقة؟ عندما نسمع هذه الأرقام التي ذكرها الدكتور الجبوري، أنا لا أريد أعلق أو أستنتج فقط من الأرقام، ولكن أريد أن أسلط الضوء على معلومة واردة في تقارير حكومية. هل تتخيلون أن وزارة التعليم العالي والبحث العلمي في العراق تعجز أو تمتنع قصد عن دفع 150,000 دولار سنويا؟ 150,000 دولار سنويا هي قيمة المجلات العلمية الاشتراك
المجلات العلمية المتخصصة التي يحتاجها في العراق وزارة التعليم تدير 20 جامعة حكومية، التي يحتاجها طالب الدراسات العليا في الماجستير والدكتوراه، لابد من تواجد هذه المجلات العلمية في متناول يده، المجلات العلمية المحكمة، لكي يتم بحثه، ينجز بحثه المعرفي. تعجز هذه الدولة العملاقة، هذه الميزانية العملاقة عن تخصيص 150,000 دولار سنويا. هذه مشكلة أخلاقية. هذه في الألفية الثالثة بكل هذا الهدر في الثروة و150,000 دولار لا تعطى ولا تتكلم عن وين تنفق الأموال، لكن 150,000 دولار ما قيمتها ل 20 جامعة. هذه واحدة من المآسي التي يعاني منها العراق. يعاني العراق من مشكلة عودته إلى قرون وقرون على مستوى التعليم وعلى مستوى الحد الأدنى للعيش الكريم. يعاني العراق بجانب وقود النفط التي تنتج هذه الثروة، النساء يأكلن من القمامة بجانب هذه الحقوق، والأطفال يشربون ماء غير صالح للشرب، والمريض لا يجد سرير ولا مستشفى. وما زلنا نقول أن الحل سياسي. هذه ما أنتجته السياسة. أما الحل الأمني والعسكري فحدث ولا حرج. في عقود، ويعرف الشيخ صباح والدكتور حميد كمية الهدر في الثروات في العقود الوهمية للتسليح للجيش، وكيف تحولت هذه العقود، عقود التسليح للجيش، إلى أرقام فلكية في بنوك خارجية. يعاني العراق من كوارث على صعيد المياه، الري. الآن العراق بسبب 95% من ميزانيته من النفط، فالزراعة انتهت في العراق. المياه جففت في الأنهار والترع والسواقي، والفلاح العراقي الآن لا يستطيع أن يزرع أرضه لعدم توفر المياه. وكذلك إذا استطاع أن ينتج محصولا الزراعي لا يستطيع أن ينافس المحصول المستورد والمدعوم من دول مجاورة، وهذه كارثة أخرى. الصناعة، نحن في المنتدى عندنا إحصائيات عن عدد المنشآت الصناعية التي كانت تنتج سلع عراقية جيدة الجودة على مستوى الصناعات الغذائية، على مستوى الصناعات الإنشائية، على مستوى الصناعات التكميلية، على مستوى الصناعات الاستهلاكية. العراق في السبعينات كان ينتج كثير من المنتجات سواء بالقطاع الاشتراكي والقطاع المفترض. الآن توقفت هذه المصانع، والأيدي العاملة التي كانت تشتغل، وأنا لا أقصد فقط الأيدي العاملة الماهرة، المهندسين، الفنيين، الحرفيين، الذين يمتلكون أخلاقيات العمل، أي أن الساعة التي يقضيها في مصنعه ويتقاضى مقابلها الأجر الذي يوازي هذا الإنتاج وهذا الجهد، أصبح الآن أما على قارعة الطريق أو تحتضنه معسكرات التدريب ومعسكرات الإرهاب ومعسكرات الجيش، بغض النظر مع من الحق. لكن عسكرة المجتمع وتوفير الأيديولوجية الدينية لهذه العسكرة ستقودنا إلى الهاوية. العراق لا يحتاج إلى قتال وإلى عسكرة. داعش وغيرها هي محطات تاريخية في العراق طارئة وليست مستديمة ومستمرة. لكن المشكلة أن يستمر الفساد ويتحول إلى ثقافة، بحيث حتى عندما يتحقق السلم المجتمعي والسلم الأهلي تصبح ثقافة العاملين وثقافة السياسيين وثقافة حتى القطاع الخاص عنوانها أن أكسب أكثر من استحقاقي أو مهنتي أو كفاءتي من الأجل، بين قوسين بالفهلوة.
وهذا ما يعاني منه العراق. ختاما، أنا أعتقد أن الحل حضاري في العراق وليس سياسي وليس أمني وليس عسكري، وعلى المجتمع الدولي أن ينتبه إلى هذه النقطة، أن منطقة الشرق الأوسط كل هذا الصداع المزمن الذي تعاني منه بدأ من العراق، ليس بسبب العراق ولكن بسبب الصراع على العراق وعلى ثورته.